فالنظرة المحرمة سهم من سهام إبليس المسمومة وحبائله الموبوءة، يصيب به القلوب فيرديها ويطفئ نورها فيعميها، فإذا تمكن السهم من القلب صار أسيراً للشهوة رهيناً للهوى، لا يعرف معروفاً ولا ينكر منكراً. واعلموا رحمكم الله أن العين تجمل ما لا ينال وتزين ما لا يدرك، فتراه على خلاف حقيقته وفي غير صورته. فليحذر العاقل إطلاق البصر، فإن الصبر على غض البصر أيسر من الصبر على الألم الذي بعده، لا سيما في هذه الأزمنة التي تكاثرت فيها وسائل الإغراء وتنوعت مسالك الإغواء، حتى غدت تجارة رابحة وبضاعة رائجة تبث في الأجهزة والشاشات ووسائل التواصل والقنوات، وتتسلل إلى البيوت والعقول بغير استئذان ودون مراعاة لاختلاف الأعراف والثقافات والأديان. فما أحوجنا في خضم ذلك إلى التذكير بغض البصر، فذلكم من أعظم صور التقوى في هذا العصر.